توقف عن تناول أدوية السعال فوراً. إليك أقوى مضاد حيوي طبيعي من مطبخك. السر في الزنجبيل، فهو ليس مجرد بهار، بل محارب للالتهابات، يطرد البلغم ويفتح الشعب الهوائية. أضف عليه عصير الليمون لرفع المناعة فوراً وتطهير الحلق من البكتيريا. وأخيراً، ملعقة عسل طبيعي لتغليف الحلق وتهدئة تلك الكحة المزعجة التي تمنعك من النوم. اشربه دافئاً قبل النوم وشاهد الفرق بنفسك. لا تنسى حفظ الفيديو لأنك ستحتاجه حتماً.